الشلاضه. هذه الشليضه شنو فيها الريس؟ هذه فيها الدنجال والبصله. تنشف. والبريد ديالنا هوايا. ايوا الخبيزات ديالنا. عادل غدرناك. غدرناك اخي، تا اخي ابراهيم انت غدرناك. ها انتم الريس. كيفاش داير؟ شي كي تيكون باقي صغير تيكون زوين. ها هو على المباشر، ها واحد الوليد صغير تا هو المباشر. ها انت. الشيء هذا راه كاين موجود انت. ها؟ هذه شلاضه قارية. السلام عليكم المشاهدين ديالنا، مرحبا بكم معايا في هذا ال vlog جديد وهذا الفيديو جديد ان شاء الله بهذا النهار هذا ان شاء الله بحول الله. نقول لكم بلي الرئيس انور راه ما جاش معايا حيت عنده شي شغل، وعنده مدرسه وهذا ما جاش معايا، وانا حيت مولف تنمشي انا بوحدي وما تنصورش، فهمتي، تيكون قايس عليا الحوت وما تنصورش، وقلت له الكاميرا بقى نمشي ندي معايا باش ما نطولش عليكم فيديوهات، نخليكم بزاف ديال الفيديوهات، فهمتي، ما تلوحوش فيديوهات نطولوا بزاف، نبقى ندير انا فيديوهات ونعطيهم له هو يمونطي ديك الساعة يلوح. ملي يكون عاوتاني ملي يكون كاين هوايا غيكون هو مكلف. ما علينا، المهم خليكم معنا هذا النهار هذا ان شاء الله، دعيو معنا بالتوفيق ان شاء الله. اليوم ما جبنا معنا والو، جبنا معنا غير شوية الخبز وواحد الزيت، بغينا نديرو شي مقلة هنا ان شاء الله بحول الله، ونخليوها بحال قلتي خصنا نجبدو من ناكلو، ضروري خصنا نجبدو هذا النهار هذا من ناكلو، وخليكم معنا ان شاء الله بحول الله. وكما تشوفوا هذا المنظر هنايا في جهة هنايا جهة البراشوه، هاد الجهة ديال جهة البراشوه النخيلات، كاين الريح موجود، كاين الريح وكاين الجو في شكل جو زوين ديال الصياده، ولكن الحوت هاد الوقيته هادي تيبغي دابا الوقيته ديال شهر 11، النص ديال شهر 11 حتى صافي تيبغي يهرب لداخل، ما تيبقاش على الجناب. غنحاولوا نخدموا عليه بهاد الطريقة هادي، انت شوف نحاولوا نخدموا عليه بهاد الخدمة هادي ان شاء الله بحول الله. بسم الله، توكلنا على الله ودعواتكم معنا عليك يا مولانا. نجربوا في القاع، راه كاين دابا الحوت غيكون في القاع دابا، حيت مع شهر 11 راه تيبرد الماء على الجناب، تيبرد وتيولي مفون ديال تحت. كما قلت لكم غنخدموا بهاد التقنية ديال هاد الفير الخضر وهاد الصناره ديال الطيكسون، ها هي شوف هادي باش زوينة تدير لها المونتاج ديالها بحال الطريقة هادي. المهم دابا نوريكم المونتاج ديالها، ولا المونتاج ديالها هي تدير لها واحد ملي تمونطي تتخشي هاد الراس ديال الصناره في هاد البلاصة هادي، باش ملي تتلونسي بلاصة فيها الشطب ولا شي حاجة ما تتوحلكش الصناره، والبلاك هو تيكون في ديك البلاصة ديال الشطب تما فين تيكون. وخليكم معنا، الا كان شي حاجة راه غنشاركوها معكم ان شاء الله بحول الله. الخوت راه باقي ما كاين والو هاد الساعة هادي، باقي يلاه تنجربو دابا تنتيستيو، راه ما كاين والو، باقي ما قاس عليا حتى شي حاجة. الماء راه صافي ذهب، عرفتي القاع ديال الماء تيبان الماء صافي ذهب العظم. هاد الطريقة اللي دايرينها تنستهدفوا زعما السمك الكبير ديال ال black bass، هاد الطريقة ديال الصناره ديال الطيكسون وهادشي ديال ال souple تيضرب عليها الغليظ، تضرب عليك ديال الكيلو لا نص كيلو الفوق، المهم غير الغليظ هو اللي تيضرب على هاد الطريقة هادي. كما قلت لكم انت الترقيعه هنا ديال 30 ولا 28، الصناره ديال الطيكسون هي هذا فير. مرة صراحة تندير شي حاجة واحد الحنيشات وحدين اخرين، هاد البلومه ديال سميتو ديال 5 غرام خوريدوري، والترقيعه مثلا الترقيعه ديال 61 سنتيم ديال الترقيعه وصافي، تتشحط لداخل داخل، تتشحط تخليها تنزل، تخليها تنزل للارض، عاد تبقى دير بحال شي ديال بحال الجيك ديال البحر ديال ال bateau، تبقى تبومبي سميتو الترقاد اللي تيصيد بالطريقة هذه في ال barrage، بحال تترقد الارض، تهبط الارض. دابا الحوت دابا كاين في الارض، دابا ما كاينش ما عايمش. وعليك يا مولانا. المهم حنا بغينا نصيدوها شي مقيله بعدا باش نتغداو بها وصافي، حيت جايبين على اساس باش نتغداو بالحوت، ندير شي مقيله ديال الحوت هنايا. هادشي علاش ان شاء الله بحول الله. الخوت واحد الرئيس راشد ما عاد فين هو، تنقلب عليه ما عاد فين هو، هاك حبيبي راه غطس. وكاين شي الرئيس، وكاين شي هو الرئيس باقي ما كاين والو. والله يسخر، الله يسخر. هاد الشعبة راه زوينة، هاد الشعبة هادي والرئيس، هاد الشعبة راه زوينة، الله يسخر. دير راطلين. اخوان واحد البقيرات ها هما، ها واحد البقيرات فاقوا وكلاو وشبعوا ونعسوا، وحنا عاد هابطين نصيدوا. عاد هابطين نصيدوا. غادي نتيو التكسيره هاك على التكسيره هاك على التكسيره. التكسيره نيت. اما ناضت ليا قالت لي بعد لي بنتي. لا هي هذيك، لا هي هذيك مقابل، حيت كانوا في الارض هما. ها ها الله يرحمنا، الله يرحمنا. والوقت راه خصها الشتا صراحة والله العظيم. شو الدم ديال هنا كيولا ولا كحل. كرماتها مساكن تياكلوها الدم. دابا البقر تياكلوها غالبا، تياكلوها الدم اللي كاين هنا هو اللي تياكلو صافي. انت شو الروض ديالها، شوف راه غير الدم. سبحان الله العظيم. كلشي خير الله يرحمه. هو الحوت الرئيس كاينش كاع والو، غير ما نقلبوا ليه في اللعيبة ساعة والو مكاينش كاع. كاين الريح، الجو ديال الشتا كاين الريح وكاين الشمس حارة والريح، الجو بشكل مقلب الجو. وتما العاصفة وعلى ضرب عليه شي عاصفة، شي بلاك نيت، شي عاصفة شي تسونامي نيت. نعيشوا مع اللحظة واحد ربع ساعة بعدا. كاين الصغير ما بغاش يضرب، حشمان ما بغاش يضرب. شنو نديرو دابا؟ تنجمعوا العواد قبل ما نشدو الحوت. تنجمعوا العواد قبل ما نشدو الحوت، الحوت باقي ما شدينا تنجمعوا العواد. دابا غنبدلو المصيد. ها؟ مرات دابا حنا شاريين الحوت في الماء، خدام تنجمعوا في العواد صافي راه شدينا الحوت صافي غادي نقليوه. ياك راس ياك شدينا الحوت قبل ما كاين الريح صيدناهم. والريس العواد راه صيدناهم. دابا غنبدلو المصيد. العواد دبرنا عليهم صافي، خصنا الحوت. يلا دابا بدلنا المصيد، مشينا لواحد المصيد واحد الشعبة تيكون فيها الربيع وفيها الولد. والله نقيسو شي مقيله ان شاء الله بنشدو ان شاء الله بحال هكا. الرئيس راشد راه هو تيصيد ليه، ونقطع الجهة اللي من هنا ونقاطع الجهة اللي من هنا. عليك مولانا. هي شعبه زوينة هاد الشعبة هادي، شعبه واعرة فيها الربيع. دابا عمرت بالربيع، عمرت بهذا مزيان وما تيسر له. وكاين شي الرئيس الاول تيقيس بعدا ولا والو؟ والله يسخر. بسم الله. تلك الماكلة ضعيفة، هي بحال غير تيشدها. بالنسبة للحوت راه ما كاينش شي حوت غليظ، كاين غير الرقيق، كاين ديك الصغير هو اللي كاين. ما جينا باش نتغداو خصنا نجمعوها شي شوية باش فهمتي، غير شي شوية باش نتغداو، غير شي مقيله باش نتغداو بها وصافي. شي مقيله باش نتغداو بها ان شاء الله. الصغير وصافي، هذيك الصغيرة بزاف راه تردو، قربوا على شي حبات يكون ما بيهمش ان شاء الله. شوف هذا صغير بزاف هذا الشيء. شوف ضربتها في كرشها. اجي يلعب معاها. بلايك صغير ما شاء الله. كاين صغير بزاف غير، وكاين صغير بزاف صغير عيد مرض فيه هو اللي كاين تيبان ليه. ها باش نتغداو بعدا. ما تيسر الله. الله ضرب شي حاجة غليظة. اخرج من المحميه ديالي. ها انا اخي، ها الرياس اخي، ها الرياس الملاح انت. ها هما جوج في دقه واحدة تبارك الله. شوف كتيعومو، شوف تبارك الله. شوف ها واحد فرتك، واحد مشات، الاخرى غتمشي زين. ها مشات هذيك تمالة، هذيك باغا المقله، هذيك تيبان بغات المقله. ها بغات المقله، خلي حتى العشية ولا ما كانش غنردوها المقله صافي. اخوان دابا جينا باش نجلسوا ونطيبوا واحد الغديوه ان شاء الله الا سهل الله. داكشي اللي قلنا لكم واحد المقله جمعناها، ولكن شنقولوا جبنا معنا شوية ديال الدنجال، شوية ديال الدنجال، شوية الفلفله، شوية الدنجال، شوية الفلفله ها هي، واحد شوية المطيشه والبصله حامض والخبيز ها هو، ملحة. الجلسة هي هادي، ها الجلسة هي هادي. كنترجقوا في هاد الدفله هي على الشمس. والبراد ها هو تيطبخ، ها هو طالع البراد، ها هو بدا تيطلع. ورشيد ها هو تينقي السمك. مرحبا خير رشيد. حنا خويا تنوجدوا الغديوه ان شاء الله بحول الله. ما كاينش الحوت ودبرنا بعدا بواحد شوية مقيله ما تخص بعدا، مقيله ما تخص. تبارك الله تبارك الله. حنا ان شاء الله غنشعلوا العواد العويدات ها هما، والمقله ها هي، والزيت ها هي، ايوا والحياة هي هذه يعني. الحياة هي هذه يعني. بساطة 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 في الحياة. احنا والله حنا اللي كاينين هنا، شي اللي مبلي بالبراج تيبان ليا في هاد الجهة ديال الرباط والجهة ديال السلاح اللي مبلي بالبراج اكثر من اي واحد يمكن. حنا تنجيو ليه في الشتا، تنجيو ليه في الايام العادية. والسي رشيد راه هو معاه. رشيد شنو قلتي لي ماذا؟ الحياة ديالاش؟ اللي بغى يرتاح اخا يجي للبراج. البراج الحياة البسيطة بسيطة، جلس في الارض، العواد، البراد، احسن حاجة، والجو هو هذا تبارك الله ما شاء الله. والبراج هنا الاخوان، البراج هنايا راه بدا تيدير الربيع، شيه هذا راه كله ربيع، هو شوف راه كله بدا تيدير الربيع. دابا هاد الجهة هاد الشعبة هادي كلها عامرة ربيع تبارك الله، الشعبة كلها فيها الربيع. يعني ملي غيجي يخرج البلاك ان شاء الله بحول الله راه يكون كثير. راه يبان لكم البلاك صغير فوق الماء، راه شوف راه يبان لكم البلاك صغير، راه كاين صغير فوق الماء. ونمشيو دابا نخليكم، ونمشيو دابا نكملوا المهمة، نشعلوا العواد. خليكم معنا خليكم معنا. قدينا المقيله تكون بعيدة عن العافية، فهمتي، تكون بعيدة عن العافية باش تعطيها العواد مزيان، باش الحوت يطيب مزيان. ها شي راه بعيدة عن العافية، شوف انت شي غنلوح المقله هنايا وغنشعلوا العافية ان شاء الله. قارية شوية. ها هذه شلاضه قارية راهي شاعله، ها امي طيشات في الفلاس. راه عايشين اللحظة دابا. كاين شوية ديال الريح هنايا، ندرقوه بهاد الصاك هذايا. هاد الشلاضه شحال ما كليناها اخوان، هاد الشلاضه ديال الدنجال والفلفله ومطيشه هكا على العواد تجي ناضيه ناضيه. دابا حنا شحال ما كليناها هاد العام هذا، كاع ما درنا كاع مقلة هاد العام هذا سبحان الله في البراج كاع. وليت تتوحم تسمح لينا ياك محمد. والله وليت تتوحم تسمح لينا، الله يرحم لها الوالدين. خلا راشد ياك راشد اللي تتوحم الله يسمح لينا منه، وقول تسمح لينا اللي تتوحم الله قول تسمح لينا. سالا ساليتي جيبيها الدوم. شوف لي بعدا هادشي واش طاب. هادشي طاب راه غادي يطلق دابا صافي طابت. وانا غادي نكملها حاصله واحد شوية انا معاك. الله الله ريحة الخضار شحال هادي ما شفنا هاد الأجواء هادي ياك محمد. شحال ما عشنا هاد الأجواء هادي والله العظيم. الله يسحاش. عرفتي الشلاضه هادي غتجي مدخنه بحال داك الكاشير مدخن، غتجي بحال هكاك غتجي مدخنه. الشلاضه المدخنه. هذه الشلاضه المغربية مدخنه. هي ديال البساطة اللي تنهضر عليها، هي هذه ياك بحال هكا تجلس على الارض، تجلس على التراب، تقلب ما تاكل. كاين شي واحد من الناس عايشين يعني اي حاجة. والله شو اخي راشد انا تحطني بحال هكا شديني شي لوطيل واعر. من لوطيل انت شو تفضلني ما بين تجيبني لهنايا ودير لي اتاي ودير لي شي حاجة، نفضل نجي لهنا وما نمشيش لديك لوطيل نجلس معاك. normal ضروري الانسان، وماشي كلشي عاوتاني البشر كله بحال هكاك، لا كاين اللي ما يقدر ما يبغيش. ها كاين اللي ما يبغيش هاد العيشة هادي عاوتاني، ولا حيت باقي ما ضايقهاش ما عرفهاش. ها قدت عليها ياك صعيبة فهمتي، صعيبة شوية ما مولفش صعيبة. انا دابا هادي ملي تتشوى تنديروها في الميكا، مطيشه ملي تتشوى حتى هي تنديروها في الميكا. وعلاش تنديروها في الميكا؟ تنديروها في الميكا باش ترجع العرقه ديالها معاها، وباش نقيوها في حالتها مزيانه والعرقه ترجع معاها مزيان. وملي ترجع معاها العرقه ديالها غنغسلوها في الماء وغنقردوها ان شاء الله، وغنشوفوها كتجي واعرة. وانا تنقول لكم خصكم تذوقوها بعدا فهمتي. انا واخا نقول لكم هاد الهضرة هادي ما كافياش. ما الوصفة ما يصاوبوها، هو راه الوصفة راه حداهم دابا، بديت لهم من الاول وانا غادي معاهم. راه يمكن ليه تشوى فوق البوطه داكشي. تنديرها في الدار هذه، هذه العملية تنديرها في الدار في الفران، تنديرها في الفران ولكن ما تطلعش بحال العواد اخي راشد. اييه ولكن حتى البوطه راه مزيان. انا الدنجال كاويني انا الدنجال كاويني، انا والمقلم بنت نغني. عرفتي هذا الدنجال هذا يا راجل، هذا الدنجال وتاكلها بحال هكا بلا حتى شي حاجة كاع. اذا صيدتي اللويزي دابا. اللويزي بنين هذا الوقت ديال اللويزي راه والو. والله يجعل البركة، حنا بجوجنا هادشي ما يكفيناش. تبارك الله عليك الرئيس. طيب الرئيس محمد راه تيقوم لنا بالعملية شلاضه. انت شلاضه امريكان هادي اخي. ها ما كاينش ميريك والو، هادي راه بلديه. لا هادي راه لي فار راهي راهي مطيشه حمراء مزيان كحل وفلفله خضراء. ياك دير من العسكرية. لا كاين باش نشاركوا دابا العسكريين نشاركوا معاهم. شلاضه عسكرية. ها هي شلاضه عسكرية. شدوا هاد الميكه هادي. ها الاجواء عند خوت الشيخ. ها الطوموبيل كاين كاينه. ها هنايا بليصه ومطيشه راهي الطيب قايله. ها بلايصه فين نريحو. البريري تا هو كلشي على الدكيكه، الدكيكه طابت. يا ولد انا نرملو معنا. هاد البلايصات هادو راه كانت تكون فيهم التيلابيا، هنا كنا تنشدو هداك العام. بليصه شديتها الرئيس، بليصه ناضيه تبارك الله. مدرقه مدرقه بالشمس ومن الريح. وهاد الشعبة في وقيته ديال الصيف تيكون فيها الحوت، تيكون فيها التيلابيا، تيكون فيها البلاك، تيكون فيها البلوكي. من عشاق البلوكي ياك انت ماشي مشعق، ماشي من عشاق ديال البلوكي، انت من عشاق البلاك باس والتيلابيا. البلاك اخي. حطوا هذه هنا في هاد الحجيرات. حنا التخليطه ديال الحوت، التخليطه اللويزي وبليكات غلاض وشوية د البوخه، شوية د البوخه. المهم دبرنا على المقله الحوت راه ما كاينش بارد دابا الخوت. شهر 11 راه حتى واحد ما كاين في البراج، كاين حنايا في البراج ما كاين حتى واحد. نتوما نسيطروا مشى في المقله. نسيطروا ضروري. درتي كايس. لا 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 القليل شي المقله تبغي الزيت بزاف والعافية بزاف. باش الحوت ما تيشربش الماء، ما تيشربش الزيت يا ربي تنقول لك الماء. ملي تعطيه الزيت بزاف وتعطيه شو شحال، شوف شوف داير، شوف راه بعدت العافية على المقله باش العافية والله يسخر. وتتدخل المقله وغتشوف على عينك. لا لا وغتذوق وغتقول لي واكلين المقالي ديالك اخي الله يعطيك الصحة. شنو هذه عملية الشاليمو؟ هذا باش الشاليمو مانيول. دابا هاد الناس ديال الجبال وديال العربيات في خاطرهم هما اللي تيعرفوا بهاد النفخة بحال هكا. راه كاينه الاستفادة الخوت في هاد الفيديوهات، الانسان الا مشى لشي بلاصة يعرف بعدا يعرف كيدير يدير طعنه راسو طيب، يعرف كيدير يعيش. راه البرية راه تشوف البرية ما تبقاش الجوع، راه دبر على راسك، دبر على راسك في البرية. شي البرية دبر على راسك، دبر على راسك. شي البحر قدر ما تدبرش على راسك في البحر، اما في البرية غير خوت تجيب كلشي واجد، ولكن هنا لا لا هكا احسن. لا هكا احسن الجلسة، لا هكا احسن قال والله. هادي زوينة وضروري، هذه هي الجلسة. نعتقوا هاد الكويسات بعدا قبل ما هذا البراد عائلي راه ماشي ديال واحد، ماشي ديال جوج. هذا براد علي بابا، هذا هذا براد ديال العائلة، حنا نشربوه بجوجنا انا وياك. شي واحدة حنا في الناس وزعير في ازاي. هي الخبزة اللي داير عليها الفيلم، شفتوها؟ هي هذيك. الصغار هما، ومازال حنا نجيبو الزيت عاوتاني سكر، حيت راك عارف. عاوتاني نبغيو نقليو. لا ربما نلقاو شي ناس هنايا ولا شي واحد محتاج شي حاجة، تنجيب السكر ديما الزيت. دابا حنا الخبز راه تكفينا وحده ولا جوج، و السكر ضروري. يجي شي رايس دايز مرحبا به. هانتوما هذه اللي شنو فيها الريس؟ هذه فيها الدنجال والبصله ومطيشه وفلفله، زيت البلدية، الحامض، الملحة. صافي تبارك الله عليك. هذا الحوت وهذه الشلايضه ديال المغرب، المغربية. الحويشات الخوت شوف شوف التكرميله كي دايرة، ما كاينش الزيت، الزيت ما كاينش، ما كاينش الزيت والو تينشف. والبريد ديالنا هوايا، ايوا الخبيزات ديالنا هما هادو. وحنا غنجلسو في هاد الجليسه هادي ونتغداو في هاد الجليسه هادي. معنا الاخ رشيد صديقي، نعطيوه الكاس ديالو. حيت دار لنا واحد السياسة كل يجيب كاس ديالو معاه. بسم الله. في خاطر جميع الرياس، جميع الرياس، وفي خاطر المغاربة كاملين من طنجه حتى للقويره. وفي خاطر كمونير، وفي خاطر كمونير وياسير وعديل وابراهيم ايت حدين. وعديل غدرناك، وغدرناك اخي، تا اخي ابراهيم انت غدرناك. وفي خاطر عز خاي. يا اخي او عزيز، في خاطر عز خاي. بسم الله. كون عزيز دابا كاع ما يجي هاد الوقيته هادي فين ما نشوفوش. ها منير هاد التقرميله تبغي نتايا، فيها التقرميله تبغيها حراس ما حراش؟ oui هاد الفلفله واعرة. كاين شي حراس وقيته ما حرش غير دوق دوق. خوفني. واو. البساطة راه هادشي دابا هادشي هدايا راه عيب والو، حتى شي حاجة بريد ديالها، حتى شوية د الحوت، حتى شي حاجة والو، ولكن المعنى ديالو الداخل ديالو في الجسم ديال الانسان والمعنويات ديال الانسان كبير بزاف. restaurant 5 étoiles ياك. يلا يلا. ها انتم الريس شي كي تيكون باقي صغير تيكون زوين هذا. شوف تبارك الله، شوف شوف شو النغنغ ديالو حمر. يلا طار غوت لامك، غوت لجداتك ياك رشيد. مو ولا اختو ولا جداتو ولا خالتو؟ جداتو جداتي جداتي سيداتي. ها؟ ها هو على المباشر، ها واحد الوليد صغير تا هو المباشر. هانت الشيء هذا راه كاين موجود. انت هاد الصغير هذا موجود، في واحد الريحة زوينة مع الماء دابا ولا الماء نقي بزاف، في واحد الريحة ناضيه. يلا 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 غوتنا لعمك هاي على المباشرة. واش هي ديك اللي ها؟ واش هي اللي جبدها انا قبيلة اللي رديتها؟ انت العام الجاي غيكون الحوت، غيكون البلاك موجود العام الجاي ان شاء الله بحول الله. حيت دابا الولد هذا دابا كاين، ودابا حيت الموسم ديال الصيد راه سالا، راه صافي ما بقاش بزاف. دابا الحوت كله غيهرب لداخل ما يبقاش، ولكن العام الجاي غيخرج هذا غيكون غليظ، غيكون موجود. يلا ها بلاش صافي تغدينا، صافي تغدينا، نقصرو شوية، نقصرو ونمشيو بحالنا. الا كان شي حبات غلاضين لا قاسو علينا واخا. وعبر واحد، عبر واحد، وكله خرج واحد هذا. العام الجاي ان شاء الله يكون الحوت موجود ان شاء الله في ال barrage هذا، يكون البلاك موجود ان شاء الله ال barrage في ال barrage. سير انا وهالو جبد ورشيد وغيلو جبد. ها انت يلا ها هذا جبد. وداير بحال الطيارة ملي تردوا الماء عرفتي كي يدير عندك. الاخوان دابا غنبدلوا المرقد ان شاء الله، نبدلوا المصيد، نمشيو للمصيد اللي كنا فيه الصباح. الله لقيتو شي حبات غلط تمايا، هنا ما كاينش، كاين الرقيق بزاف، عينا ما نشحطوا عليه. ضربنا هنا المقيله، الله يجعل البركة. هما الصغار ما تنشدوش، ديك الصغير كاع ما تنشدوه، غير توحشنا المقيله وصافي، ماشي الصغير كاع ما تنشدوه، المقيله توحشناها وصافي. ايوا كلشي خير الحمد لله، الحمد لله شكرا. شهينا والله العظيم، درنا بحال المحمين انا وياه هاد النهار هذايا. على مع هذا العام هذا ما ديرناش ليها. دابا كون ما كانش هو راه ما غاتكملش الجلسة. ولكن الجلسة جات زوينة. والله يجعل البركة. اخوان عاوتاني رجعنا نخدموا مع المغربية بهاد الصناره هادي، بهاد الفير هذا الخضر، هاد الزيتي هذا اللي معروف، هاد الزيتي هذا المعروف، هاد الزيتي هذا، ونخدموا بهاد الصناره ديال تيكسون. شوف هاد الصناره تيكسون مع العواد تنخشيو هاد الراس هذا الرويس هذا هو تنخشيه هنا في الجليده، باش لا كان العواد ولا شي حاجة هي ملي تجي تعضو تدورك عليه بحال هكا تطلع على الصناره، ولكن تنوحلو بحال هكا على اساس لا كنشطب تبقاش داك الصناره في الشطب، تبقى جاية معاك فهمتي. ونتمناو دعوتكم معنا على الله. بسم الله. اخويا راشد شنو قلتي لي؟ مغربية هذيك تضرب. مغربية هذيك، الا ما بغاش عرفوا راه ما بقاش. سمعتي؟ الا ما بقاش دابا يا عرفوا راه صافي، راه ميعادنا مع العام الجاي. صافي راه مزيان. مرة خندير التريس هنايا. هاد البلاصة هادي شي البلاصة زوينة، البلاصة هادي واخا ما يكونش كاين الحوت تيكون تنقيس هنا المحبة غلاط، ولكن هاد النهار سبحان الله ما كاينش الحوت، ما كاينش الغيط كاع نهائيا. كاين هيك الوليد الصغير، ولكن ما شنو نقول لكم، ما مولفينش نصيدو عليه، وما غير قبيلة كنا مشاهين ديك المقيله، حيت شحال ما كلينا شي مقلة هنايا كنا تشهينا ديك المقيله وصافي، حيت ما لقيناش حوت كبير، خدينا غير قياس ديال المقيله باش قليناه وتغدينا الله يخلف صافي، الله يجعل البركة. هي باش نديوه معنا لا، وغالبا بعد مرة الحوت كبيرة تردوه. وكلشي مع تيسر الله. وهاد المغربية زوين، شي جو كيدير مع المغربية واحد الهدوء والسكينة ديال الله سبحانه وتعالى، واحد الهدوء واعر. غابه كاينه هنا لتحت. ها؟ غابه لتحت. راه غابه، نسيتي الفلوكه اللي كانت تمايا، هذيك الفلوكه راه كان شوف كان البارج حدك انت لهنايا. Somebody tryna test you. Every day somebody tryna end you. Pull up in the road to rescue.